ممكن تغمضي عينك؟ ليه؟ عايز اديكي حاجة. طب ما هو خدت الحمص اهو. لا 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 لا، غير الحمص. طيب هغمض عيني. غمضي. الله، انت كيوتة خالص. يعني ايه كيوتة؟ ها؟ ولا حاجة. فتحي بقى. الله، تويتي. هو ده مش سبايدر مان؟ لا تويتي ده انا بحبهم قوي، انت عرفت منين؟ ما انا لقيتك عاملاه خلفيه للموبايل بتاعك فرحت جايبهولك عقبال ما تعمليني خلفيه للموبايل بتاعك. ده انت على خلفيه قلبي. طب ما دمت على خلفيه قلبك بقى، يلا بقى نخلص بقى ونمشي موضوعنا. والنبي انا كل ما الموضوع ده يقرب وانا قلبي بيتوتر كده وبخاف، بخاف من واد دياب ده. عموما انا همهد لدياب وانت بقى مهد لعمر. عمر مين ده اللي مهد له؟ ده زباله. انا هرمي الحاجه بتاعته بره الدولاب واحط الحاجه بتاعتك انت. الله الله الله، ايه الحلاوه دي؟ ايه يا قوه دي؟ الموضوع ده طب ما تقول لنا. طب يا جماعه، وايه ده، لبس العيد ده ولا ايه؟ ما تفهمونا كده يا اخوانا عشان نبقى عارفين الدنيا مودي انا في ايه. مش انا قلت لك بلاش نتقابل بالنهار كده؟ بالنهار يعني معنى كده ان انتوا بتتقابلوا بالليل؟ يا عيني يا عيني. وايه جاب حمص يا روش؟ جاب حمص يا روش؟ ده انت ما فطرتناش الصبح. جرى يا ولا في ايه؟ انت واقف قدام ساعتكنا ليه؟ والنبي يا اخويا استر عليا.